اهلا وسهلا الغزالات الفنات البوغوسات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ فيديو جديد نتمنى انه يلقاكم في احسن الاحوال. اليوم البنات فيديو ديال النص ديال رمضان، غادي يكون بواحد الحلة جديدة، بواحد l'énergie جديده، بواحد فهمتوا واحد الطقوس ديالي انا خاصه. تبعوا معايا الفيديو غادي يعجبكم. غادي ندير فيه واحد التحلية واعرة، وغادي ندير فيه واحد الطبق اللي معروف بزاف في ايطاليا. هنايا قلت غادي ندير اليوم لازانيا، وغندير طاجين، وغندير تحلية. كما كتشوفوا معايا هنايا قطعت البنان وقطعت الكيوي، غادي ندير عليهم واحد جوج معالق ديال سنيده، وغادي نعسلهم بحال غنخليهم يطلقوا داك ال sirop ديالهم. كما كتشوفوا كيجيو واعرين، تحلية زوينة. ما تخافوش من البنان تقولوا راه حقا ما نقدروش نطيبوه، جربوا بهذه الطريقة البنات. البنان والكيوي كيتواتاو بواحد الطريقة زوينة. غندير معاهم ال flan ديال البنان، يعني flan ديال ال vanille اولا flan ديال البنان. كنديروهم هكا في كويسات في القاع ديال الكاس، وكديروهم كتغطيوهم بحال هكذايا حتى كيبردوا، وكديروهم في الثلاجة. بغيتو تزوقوهم ب la crème fraîche اولا la crème يعني من الفوق ديك la crème اللي كتزوق بها، ما بغيتوش خليوهم هكاك عاديين كيجيو واعرين. هنا غادي نبدا البنات في الطبق ديالي الرئيسي اللي هو لازانيا. غادي قطعت واحد خيزوه، حكيتها خيزوه كبيره، وقطعت واحد جوج عواد ديال الكرافس، العود ديال الكرافس ماشي الوراق ديالو، العود ديالو قطعته رقيق بزاف. شحرته مع البصله وشوية ديال الزيت الروميه، البصله والكرافس كما كتشوفوا، وخيزو محكوك بحال هكذاك. غادي نشحرهم مزيان حتى غادي يدبالوا وغادي يطيح، يعني داكشي غيدخلوا الطياب. وغادي نزيد عليهم الكفيته البنات. ملي غادي نزيد عليهم الكفتة غادي نشحر كلشي مزيان كما كتشوفوا هنايا. اختي ولدي راه ما تيتسناش حتى تطيب الماكله. شكون نتوما اللي كيوقع لكم بحال هكذايا؟ قال لك ديري لي سباكيتي بالبيستو. انا دابا درت لي سباغيتي، قلت لي تسنى راني دايرة ليهم اللازانيا، واللازانيا كيحماق عليها كيبغيها. قال لي لا دابا راه ضربها شي 5 العشية وما بغاش يتسنى، قال لك لا انا غتصايبي لي سباغيتي. وكلاها وصافي. في المغرب راكم عارفين ما كينقب وصافي. هنايا زدت الكفتة ديالي البنات، كندير هنا تقريبا يعني اكثر من رابعه، يعني اكثر من رابعه ديال الكفتة. انا في اللازانيا كندير تقريبا من نص كيلو قل شي حاجة اولا نص كيلو ديال الكفتة. هنايا غادي ندير العطريه ديالي كاملة، غادي ندير الملحة والابزار، شوية ديال السكنجبير، شوية ديال الخرقوم البلدي. انا كندير فيها العطريه البنات، لازانيا انا كندير فيها العطريه. الناس الطاليان راه ما كيديروش فيها العطريه، كيديروا الملحة والبزار وصافي. انا لا كندير فيها العطريه، راه كتجي بنينه واحد ما نقول لكمش، المذاق ديالها كيجي خطير بزاف. هنا غتبقاو تشحروا هذيك الكفيته مع هذوك المقادير مع ديك الخضيره وداك الشيء حتى يعني الكفتة صافي كيدخلها الطياب، وكنزلوا بمطيشه ديالنا. شوفوا اللازانيا راه ما ديريش فيها مطيشه محكوكه، ما تقوليش لي اختي مطيشه محكوكه نهائيا. غادي تشري مطيشه الا بغيتي اللازانيا تصدق لك زوينة، مطيشه ديال العصير ديال الطماطم اللي كيتباع، راه نتوما في المغرب راه كيتباع عندكم بحال هذوك الباكيات، ديروهم استعملوهم راه كيجيو واعرة، باكية راها كافيه. هادو المقادير اللي غادي نستعمل في الباقي ديال اللازانيا. غادي نستعمل هاد اللازانيا، هاد النوعية هادي اللي كنوريكم دايرة بحال هكذايا، هذه هي احسن نوعية البنات اللي عايشين هنا في ايطاليا، راه هذه هي احسن نوعية، لانني جربت هذيك ديال تيغروس، جربت ديال بزاف الماركات، راه احسن ماركة هي هذه. هذه البنات كتذوب، عرفتوا كديروها خضرة كتذوب بحال مسلوقة، كتجي خطيرة. وحدين اخرين كيجيو بحال مجلفين، كتجي بحال مجلفه، كتبقى بحال الجلفه، كتبقى بحال بلاستيك واخا كطيب وانما كتبقى مجلده. هذه لا، هاد الماركة هذه البنات هذه خديتها من ليدل، البنات اللي كيتقداو من ليدل راها كاينه في ليدل، راها غزاله، هذه احسن ماركة جربت ودرتهم كاملين. وفي الاخر اختي دور دور ورجع الماكدور، رجعت اختي اللازانيا ديالي اللي كنستعملها. هنا البنات غادي صافي غادي نبدا في المونتاج ديال اللازانيا ديالي. غادي نحتاج كما قلت لكم البيشاميل. بغيتو نتوما تصايبوا البيشاميل في الدار صايبوه، ما بغيتوش تصايبوه شريوه واجد، انا كنشريه اغلبية كنشريه واجد. غنحتاج البارميزون البارميجانو، وغادي نحتاج كما كتقولوا داك الصلصه ديالي راها وجدات. هنا كندير اول حاجة كندير طبقه ديال la sauce باش ديك اللازانيا اللي لتحت ما تلصقش ليا في القاع ديال الطاوه. هاد اللاطه هادي كتهز البنات كتعطيني 8 ديال الطروفه، يقدروا ياكلوا فيها 8 ديال الناس، طروفه كبار وكياكلوا شبعانين. يعني هادي راها طاوه كبيرة، يعني تقدري ديريها ويجيو عندك الضياف عادي جدا، زوينة كتجي واعرة. حنا كناكلو فيها تقريبا نهار اونص، يعني ما كنكملوهاش كاملة لان كبيرة علينا حنايا. هنا كنبدا نستف اللازانيا ديالي، ندير طبقه ديال اللازانيا وطبقه ديال الكفتة ب la sauce tomate كما كتشوفوا بداك المقادير. هذه كيتسمى هاد الصلصه كتسمى الراغو البنات، كيتسمى بالايطاليه الراغو. كندير عاوتاني شوية ديال البيشاميل. كاينين اللي كيديروا غير la sauce ولا لازانيا، la sauce لازانيا، la sauce لازانيا، حتى الفوق عاد كيكبوا البيشاميل وكيديروا الفرماج. لا البنات، الطريقة غلط. الطريقة الايطالية الصحيحة هي انك ديري la salsa béchamel، لا ديريها وسط اللازانيا وديري البارميجانو وسط اللازانيا. يعني ملي كتحسي، ملي كتعضي العضه او ملي كتقطعيها بال fourchette، كتحسي بهذاك الداخل فيها la sauce، يعني دوك النكهات كاملين منسجمين، ماشي حتى الاخر، لان ديك البيشاميل اللي كتكون في الفوق راها كتحرق اغلبية اما من درتيها في الوسط كتجي طايبه بواحد الطريقة زوينة وكتبنن لك هذيك اللازانيا. كما كتشوفوا كندير طبقه ديال اللازانيا، كندير عليها طبقه ديال الصلصه ديال الطماطم بالمقادير وبالكفته وبداك الشيء، وكندير عليها شوية ديال البيشاميل، كنخوي شوية ديال البيشاميل وكنسرح عاوتاني، وكندير عاوتاني واحد الرشه ديال البارميجانو. كنحاول ندردر عليها كامل. داك البارميجانو فيه الملوحه وفيه واحد المذاق زوين كيبنن لكم الوسط ديال اللازانيا. انا كنستعمل هاد الباكيه كاملة، كنستعملها في لازانيا وحده. يعني شوفوا تندير لكم ديك الطريقة ديال النصرات باغا ندير فيها نصرات. المهم هذه اخر طبقه وبقات لي هاد الورقة، هذه اخر طبقه. صافي كملت اللازانيا ديالي. راه كتجي عبار هاد الباكيه، هذه كتجي عبار مع هاد ال moule هذا، كتجي واعرة. اخر طبقه كندير اللازانيا ديالي، وهذيك الطبقة الاخيرة كنحاول انني ندخلها من الجنب باش كنفزق بها كاع الجنب. هاد اللازانيا كطيب البنات في الفران بلا ما تسلقي، بلا ما تعذبي، بلا ما حتى شي حاجة، كتجي بحال شي طورطه. وغادي تشوفوا معايا في النهاية كيفاش كتجي. كنخوي البيشاميل ديالي اللي بقات ليا وكنحاول نسد الجناب ديالها باش انها كتفزق ليا كاملة، والباقي ديال هذاك البارميجانو كندير من الفوق واحد الطبقة. شوفوا الطريقة اللي كندير طبقه البارميجانو وكندير ديال الطبقة ديال هذا الجبن ديال الساندويتش، اي جبن اي ماركة عندك كتسدي به. هذا هو اللي كنسميه انا، كنسد به، كنسد اللازانيا. يعني باش كتخدمي اللازانيا خص ضروري تسد، ما تخليهاش عريانه. هذا تيتسمى بحال القفاله، الا ما قفلتيهاش وسديتيها اللازانيا ديالك ما كتحسيش بها انها طايبه، انها داك النكهات كاملين، داك الجبن كيذوب. هذا كيتسمى la chiusura ديال اللازانيا، كتسمى الاقفال. ملي كتسديها كتعاودي دردري البارميجانو من الفوق. من بعد ما درنا هذاك الفرماج اللي هو الوراق، كنعاودو ندردرو البقية ديال البارميجانو. كما كتشوفوا الطاوه ديالي كتجي عبار لاصقه، كتجي واعرة. هنا غادي نسدها ضروري بورق الالومنيوم باش ما تحرقش ليا البنات في الفران، ضروري باش هذيك السخونيه ديال داك الالومنيوم تيخلي ديك اللازانيا طيب مع ديك الصلصه ومع داك البيشاميل، البارميجان كيذوب والفرماج كيذوب. يا سلام ما شهيتكم البنات، قسما بالله كتجي. جربوها بهذه الطريقة اللي انا كندير معكم، جربوها غادي تشكروني عليها بزاف بزاف بزاف. هاد اللازانيا كتجي اكثر من رائعة. هنايا اختي صافي درت اللازانيا ديالي في الفران وغنتقاعد اختي، غادي ندوز على هاد الكوزينة، لانني انا البنات ما كنعرمش عليا المواعن حتى كنسالي، ولا كنخلي قرباله في الكوزينة حتى كنسالي وكنفطر، وعاد كنبقى نقول ويك ويك يا عباد الله، ويك ويك حموني. لا اختي كندير نجمع كلشي، كندير داكشي اول باول، البوطه على باول كتمسح كلشي، اي حاجة كطيح ليا في يدي كنغسلها اختي، كنطرقها. اش كيبقى ليا؟ كيبقاو ليا غير الطباصل ديال الحطان والطباصل الكيسان وديال القهوة ولا اتاي ولا هذا. المهم كيبقى ليا داكشي خفيف وظريف، ما كنجلسش اختي نكركر عليا. كنشوف انا شي فيديوهات في التيك توك بنادم كيبقى يكركر يكركر يكركر، فالاخر كيلقى الكوزينة صافي. هذاك الساعة انا غاسيري نتحري اختي من شي شرجم وشوفي اش غديري. هنا البنات كنبارطاجي معكم التقديه اللي جبت من ليدل اليوم، دايرة الوالكمان اختي، راني كنتمزك على الموسيقى. ايوا جالسة كندير معكم، نصور معكم. هنايا خديت شوية ديال الخضرة، شوية ديال الفلفله، خديت البنان، خديت البيض. هنا البنات الحمص اللي كندير في الحريره كناخذو انا déjà واجد مصايب، لان ما فيا اختي ما نبقى عاد نخسر في الغاز ونطيب وداك الشيء. البروكولي البنات ولينا كناكلوه بزاف، وليت كنجيبو بزاف، كنديروه في السلطة، كنديروه بزاف الحوايج. والزيت الزيت شوية نقصت في الثمن واحد شوية، بحال قلتو شي 500 ريال لتر. هاد الزيتون البنات كناخذو كيجي في الدجاج واعر، جربته المرة الاولى. ايوا وليت كنشريه ديما، وليت اختي خديت بسباسه وحده، بسباسه صافي. انا اختي التقشف، سياسة التقشف. هنا البنات خديت العسيله، هذا عسل الحر زويون، كنديرو هكا الا درت شي شيار، لا درت البغرير لا هذا. المهم اختي راه اختي صيفطات لي، نكذب عليكم، صيفطات لي البنات العسل، ولكن عرفتي شنو وقع لي؟ كارثة مع العسل قسما بالله. صيفطات لي 6 يطرو ديال العسل، مع راكم عارفين فاطمة بيوتي اختي راها حداها النحال كيبيع النحل وداك الشيء. المهم صيفطات لي العسل، منين صيفطات لي DHL جاو وما لقاونيش، ومنين ما لقاونيش رجعوه، ومنين رجعوه دقدق في الطريق. عرفتي صورات لي فيديو قسما بالله، ديك الكرتونه فاش صوراتو ليا والله كله دقدق، ولا صابون بالدجاج صافي. عرفتي وسعرات فاطمة اختي، سعرات، قالت لي ما بقاش نصيفط لك شي حاجة. اختي وليت كنشري العسل من السوبر قسما بالله، ما كناكلش انا كاع العسل، كنشري غير ديال العسل هذاك ديال داك الراجل النحال اللي حداها عنده العسل غزال، ولكني ما كتبش اختي وصلني كتبغاه على رمضان. المهم اختي هنا غادي ندير واحد العصير زويون. هنايا درت بنانه ودرت عليها اي دانون عندك، ومن الاحسن يكون دانون د ال vanille. هنا كنخوي الليمون والحليب، ما عرفتش اختي ديك اللقطة ديال الحليب فين طارت، طارت اختي. هنا غادي ندير شوية ديال الكركاع، عرفتي واحد العصير منعش ومقوي البنات، مقوي. هذا كيخلي لك البشرة ديالك تاع وجهك ما كتحسيش براسك بانك صايمه، كتحسي بوجهك منور وحق الله. بقاو تشربوا البنات، بقاو تحاولوا ديروا حتى الفواكه الجافه في العصائر، يعني العصير رمي لويزات، رمي كريكعات، رمي باش العصير ديالك يكون غني. المهم الطويجين ديالي انا درتو اختي sec غير بالبصله، ما خضرت، لان الخضرة ما كتكالش في هذا رمضان، ما كتكال حتى شي حاجة. اللازانيا ديالي ها هي واجدة، عرفتي تبارك الله ما نقول لكمش كتجي خطيرة و crémeuse، عرفتي كتجي بحال la crème متختخه. عرفتي ديك القضية ديال كتجي متختخه، هي هذه كتجي متختخه. انا نقطعها معكم باش تشوفوا. انا normalement ما كنحطش الطابله ونبقى ندير معكم، فهمتي، كنكونوا يا اختي لا اله الا الله خصنا غنطيروا. انا عاد نبقى خصني نوريكم ونبقى نقول لكم، فهمتوا، كنحطوا صافي وكنوريكم الطابله كيفاش جات. ولكن اللازانيا ضروري ما نصورها لكم باش تشوفوا كيفاش تقطيعها. نتوما البنات اللي كيخافوا يشريو هاد اللازانيا وكيقولوا راه ما غطيبش، راه كطيب وكتولي بحال la crème، كتولي بحال الزبدة. شفتوا كيفاش كتجي؟ راه عرفتي، ولكن راه شوفوا قوي اختي الفرماج، قوي اختي البيشاميل. اللازانيا راه كتبغي تخسري عليها، ما ديريش ليا اختي واحد جوج فريميجات وقولي لي درت لازانيا، اولا ديري لي جوج بارميجانات، ديري كثري. الا درتي اللازانيا راه حسبي ضربي ليها الحساب بانها كتبغي البيشاميل بزاف، كتبغي الفرماج بزاف. شوفوا الطرف تبارك الله، عرفتي كيتمخمخ غير بوحديتو يا اختي، كيلوع بوحديتو. عرفتي غنقطع معكم كيفاش كيجي. المهم كتجي غزاله، جربوها بهذه الطريقة. وهذا هو الفطور ديالنا البنات. نتمنى ان الفيديو كان خفيف وظريف على قلوبكم وافطاركم شهي نتوما. نتمنى لكم الصحة والعافية وتكونوا دوزتوا النص ديال رمضان بصحة وهنا ان شاء الله، ويدخل علينا ان شاء الله ال 15 يوم الثانية ديال رمضان بالصحة والعافية يا ربي يا ربي. واللي تمنات شي حاجة يا ربي البنات تكملها ليها. شوفوا تبارك الله، شوفوا تبارك الله، عرفتي كتجي خطيرة، كتجي واعرة. انا اختي واعرة في اللازانيا. المهم اختي اللايكات ما تنساونيش، كنموت عليكم.